واحد الامريكي وكتفاعل معه واحد الصحفية، قالت له الحلفاء ديالكم قطر، قال لها قطر ماشي حلفاء ديالنا، قال لها احنا ما عندناش حلفاء، قال لها احنا عندنا ناس كيتعاملوا معنا عملاء ديالنا كنخدموهم ملي كنحتاجوا لهم. وهذا كلام صعيب بزاف، خصنا نعرفوا شنو راحنا. ما يمكنش، خص المسؤولية حماية المواطنين. دابا ما هضرنا لا ما تليناش كنهضروا اسيدي لا على فلسطين ولا على حتى واحد، دابا حماية المواطنين ديالكم. اذا كان لمنظمة الوحدة العربية ولمنظمه التعاون الاسلامي ولما يجمعنا كبشر من معنى، فاول ما يجمعنا اننا وحكامنا يعني يجمعنا عقد فيه انهم يلتزمون بواجب حمايتنا. دابا.